خلي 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 ça va. السلام عليكم خاوتنا خياتنا، واش راكم؟ لاباس بخير en forme؟ الله يهنيكم، الله يبارك فيكم. معكم la page خدم دارك. صح والله غير باك نديركم في فيديو شي rapide في الهضرة وشنو في داخل الدار تشوفوا ان شاء الله. صح، بسم الله خوتي. حنا entreprise نخدمو tout ce qui est rénovation intérieure. هادو les abonnés جدد معنا، صح، علاش نعاودو؟ toujours كاين جديد، صح. و كاش نقولوا système paiement ديالنا ولا كيفاش نخدمو؟ حنايا نخدمو ب l'opération، يعني chaque opération فيها paiement. الحاجة اللي نكملوها نخلصو فيها. واش نخدمو كاع؟ نخدمو من التقصار حتى la finition. OK، مفهومه وراهي باينة، سما ال concept باين. صح، كاين ناس تبعت لي تصاور تاع ناس، يقول لي خويا هذا انا دخلت la page لقيت واحد la page زعما خدم دارك، تريتيت معاه، خدمنا، عطيت له avance، ما زادش جاني، دالي دراهمي. يبعث لي صورته يقول لي publier ها عندك. خاوتي، انا ماني commissariat ماني brigade تاع la gendarmerie هكذا. خوتي، اللي يحب يشكي يروح يشكي. انايا انسان، انا نخدمو بال registre commerce ديالنا. نوريو لكم برك، سمحوا لي برك، هذا ال registre commerce ديالنا. OK خوتي، هذه التسمية تاع l'entreprise ديالنا اسمها خدم دارك، مفهومه؟ صح. وهذه الورقة تاع التسميه، تسمى حنا التسمية نخلصوا عليها. OK، هاي ليك اسمها خدم دارك، مفهوم خاوتي؟ تسمى حنا اللي نخدمو معاه بال cachet ديالنا وب l'entreprise ديالنا باش نكونوا honnêtes. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. هنا عندنا l'appartement F3 في زيرالدا. ندخلو نوريكم الخدمة اللي فيها، خرجت له vraiment شابه. نبداو ب la boiserie، نبداو بالباب. الباب هذه تاع الدخلة تاع اديدور او غني عن التعريف. دخلوا la page اديدور، عنده بيبان vraiment شابه، porte d'entrée قوة تاع الطوك. OK، بسم الله. صح، نبداو ب l'électricité، نروحو l'électricité. L'électricité rénovée فيها كلش. تسمى l'électricité نقولو rénovée، يحب يقول درنا tableau 24 départs، درنا له هنايا protection، تسمى كاش ما يكون ولا protection وين الضربه. واش عاودنا له؟ عاودنا كلش، même ال parabole، l'installation تاع ال parabole، كلش علينا. OK، تسمى يعني ال câblage تاع ال parabole خرجناه من جهه، خرجناه vraiment. OK، صح، نديرو منا باش تشوفو خاوتي. صح، كان يشوف التعواج، على بالي بلي كنت تشوف التعواج على الحيط هذا، التعواج على الحيط هذا. خاوتي، هنايا ما عاودنالوش ال plâtre ولا عاودنا giclé نا ولا redressé نا. هنا redressé نا يعني بال plâtre، سما حنا ال peintre redressa، ما درنالوش ال plâtre، يعني عاودنا خدمنا فوق الخدمة تاع la dalle. OK، راكو تشوفوا هذا الحيط بك اللي ما قدرناش ن redresser وه بزاف parce que هذا الحيط هذا voilà. صح، الباقي شنامبر خرجوا كاع top. اللي يحب يخدم، كاين ناس maniaques يقول لك انا ماذا بيا هادو كاع ما نشوفهمش، يدير ال brocheté. ال brocheté يحب يقول تخدم ال plâtre بال machine anti-humidité، قوة vraiment شباب. OK خاوتي، هذا détail باش الناس ما يقولوا كي يشوفوا، تسمى قبل ما ي poser la question انا نجاوبو عليها. OK، نبداو من البيت تاع ال chambre à coucher هكذا. البيبان تاني تاع الترك وكاين تاع اسبانيا، شابين فيه زوج en PVC هكذا، تقيسهم بالماء ولا ما يطرطقوش، شابين بلا garantie هكذا. شوف الحيوط هنا خرجوا top. هذا راه كلش بال blanc كيما راكم تشوفوا، هاي ليك. وهذه راحت بالخيال، خرجت له شهر. تواقي هادو تاع la dalle، chauffe-eau central، هذه تسمى راح كلش local. هذه باتنا شابه بزاف هذه، ما على باليش اذا مازال ولا خلاص، vraiment شابه. درنا له هنايا deux prises TV وين يعلق التلفزيون ديالو. هنا عنده la chambre à coucher ديالو، هاي ليك من هنايا يجي هنا tête de lit. هنا درنا له prise interrupteur، prise interrupteur تاع les appliques ديالو. والفوق علاش ما درنالوش les spots؟ Parce que هنا راهي جاية كاينين chambre à coucher تجي de dos، حنا نخدموها له sur commande، تجي في ظهر. OK خاوتي، vraiment خرجت له top، هاي ليه. والفوقا caisson، هاي ليه صاير، هاي. OK خاوتي، صح، نروحو هنايا. علاش درنا له la pierre هادي la fausse pierre هادي؟ Parce que هنا كان عنده problème تاع humidité بزاف، طلق له كحوليه، خدمنا له هاد la fausse pierre هادي، تسمى ولا ما عندناش مشكل هكذا. خرجت له شابه كاسات له شوية ال couloir هذا، parce que ال couloir رايح بالطول خاصة. OK خاوتي، صح، ندخلو ال chambre، la chambre d'enfant راحت في ال bleu ciel، bleu ciel هذيك bleu ciel. شباب تاع la couleur vraiment شابه. C'est des goûts، نقول le goût تاع ال client vraiment شباب. اللي هذا تنتو راه تواقي toujours تاع la ديال، عاودنا نيطويناهم برك. كيف كيف عنده ربي يبارك زوج دراري توام، تسمى عنده tête de lit منا او tête de lit منا، وعنده une chambre تجيه dedans هكذا. درنا لهم هنايا بال velvet بالخيال في ال bleu ciel. OK ما شاء الله صح. حاشاكم نروحو للطواليت كيفاش suspendue la chasse encastrée tuyau هذاك حاشاكم اللي كان حابط تاع l'assainissement كوفريناه، ربحنا des étagères vraiment خرج له قوة شابه، ودرنا له هذا العفسيسه نحن. OK هنايا قاسينا دخلنا بال gris، درنا له ال système هذا باش نعاودو ندخلو deuxième couleur. OK فهمتنا صح. هادي la douche، هاي ليك la douche ديالنا تاني تما بال douche. OK هاي ليك هنايا هادي la prise هادي تاع السيشوار وما يشبه صحة. فوق en PVC هنايا يدير ال bassin ديالو هكذا خاوتنا. هاديك la colonne de douche. OK نروحو هنايا تاني كاسينا له بهاد la couleur هادي باش ندخلو الصالون ديالنا بهاد la pierre هادي. الصالون ديالنا الكوزينة خليوها الخرانيه، الصالون ديالنا كيما راكم تشوفوا. نطفيو لكم هذاك، كاين بزاف اللي ما يحبوش les couleurs هادو صح. OK هاي الصالون خرج له double caisson vraiment top شباب بزاف. هنا تاني راحت بالخيال في ال gris. OK وشوفوا الصالون خاوتي ربي يبارك، كي عرضنا له طاقة ولا قوة. شوف طاقة رجعناها عريضة، هاي تسمى زدنا له 20 منا و 20 منا، كانت هي ouvrante درناها coulissante، رجع الصالون يبان كبير. OK خاوتي صح. ندخلوا للبالكونه ديالنا، هادي فيها citerne هنايا كي تشوفها موسمو عليك و la clim درناه له برا. OK خاوتنا صح. نروحو la cuisine، نعاودو نوريكم الصالون ديالنا. ها وليك ما شاء الله climatiseur هاوليك علقناه له، ربي يبارك top ما شاء الله. même لي سعدو شابين خاوتي صح. ندخلو la cuisine. La cuisine كيما راكم تشوفوا، درنا له cuisine plein حتى ال plafond هكذا، هذا بالهاكر صح. ندخلو من هنايا هاي خاوتي arrangement فيه les étagères هادو، دير البيض ديالك، دير سوا الحق ديالك هكذا خاوتي صح. والفوق راكم تشوفوا هادو كاع les arrangements تابعين la cuisine ديالنا. ندير لكم فيديو من الكوزينة ديالنا هاي ليك. هكذا خاوتنا صح. كيما راكم تشوفوا هنا تجي la vaisselle، هنا درنا له arrangement يدير القرع ديالو وما يشبه صح. l'évier ديالنا هاي ليك four plaque chauffante en haut، وهنايا هاي ليك اسمح لي تشوف هاوليك vraiment cuisine plein قوة ربي يبارك ان شاء الله. هاي ليك ما شاء الله la cuisine ديالنا صح. عندنا deuxième cuisine كالعادة. هاي ليك هنا تجي machine à laver، درنا له un plan travail tuyau ربحناه toujours des étagères l'arrangement. La chaudière ديالنا Beretta هنايا vraiment هنايا يعني un appartement F3 ربحنا كاع les espaces. تسمى الانسان لو يشوف فينا يقدر يدي une idée باش يخدم دارو، ما نخدمولوش حنايا au moins يكون على بالو شنو حايب يخدم. ربي يقدركم كاع، ربي يجازيكم. طولنا عليكم في هذا الفيديو في 10 minutes، ان شاء الله تشوفوه حتى la fin. ربي يجازيكم ونوتيونا sur 10 ويسمحونا يسمحونا يسمحونا خاوتنا، بالك خلينا لهم الحالة، بالك ما قدرناش نتفاهموا معاهم، كل واحد كيفاش يشوفنا. ان شاء الله ربي يقدركم كاع تخدموا حاجة top، واللي يسحقنا يعيط لنا رانا هنا. ربي يبارك فيكم وربي يقدركم، والسلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. Top la كوزينة vraiment شابه. وباركولنا السيد قبل ما نكوبي live تاع عليكم السيد، باركولو. كاين ناس الله غالب، كاين ناس مرضى، والله غنزيد نقولها parce que ما كنت راح نكوبي باغي لازم نقولها. كاين ناس مرضى ربي يشافيهم ان شاء الله، مرض مقلوبهم. هي مليحة الانسان كي يشوف حاجة شابه يبارك للسيد. وكاين ناس لا غالب يقول كيفاش من جاب دراهم ولا ديال، ربي يرزقكم المهم ان شاء الله يا اخي، ربي يرزق ان شاء الله كاع، ربي يرزقكم جميع واحد قلبه مليح ان شاء الله ربي يرزقو، واللي قلبه ماشي مليح ان شاء الله ربي يشافيه ويعافيه. وتهلاونا في روحكم و bon courage، وسمحوا لي parce que هضرت بزاف. السلام عليكم.